أنا 40 سنة بشتغل عشان أبني الدار هذه راحت. ده فلسطين، ده فلسطين، كلنا فدا، فدا مهر غالي، فدا مهر غالي وصنديق. حسبي الله ونعم الوكيل. لم يبقى حجر على حجر. صور هذا بيت. الحمد لله على سلامتك يا عمي. الحمد لله. تعوض الله. الحمد لله رب العالمين. أنا الصياح هذا بفضفض عني، بس ريحت طقيت. غصبا عني يا بابا. يا أوضة الحج أحسن أوضة عندي إياها، هذه الأولانية، لأنه ريحته فيها ورضاه كان عليها منا، رضاه علينا. والله مسكين هذا كمان اللي جنبنا هذا أبو الطوارئ، والله بناها دين وقروض كلها علينا. بيتك واقع ومهتم لجارك. طبعا أخوي أنا بعد، وكل جيراننا حبايبي، طول عمرنا سمعتنا زي اللي الذهب بين الأمة كلها. ما عمرناش أذينا بني آدم. الله يقويك يا عمي. ولا حبيب ولا غريب. الله يقويك. على طلق طلعنا ولا شيء معنا.